تنتشرفوا باننا نظمنا هذه الامسيه الرياضية في الملاكمة بشراكه مع النادي الاسلامي الوجدي وحلبه وجده وابطال وجده وجمعية شهاب النجود العليا الملاكمه، والشرف الاكبر اننا ساهمنا بسته تاع الابطال ديالنا كجمعية شهاب النجود العليا ديال الملاكمه: اسماعيلي محسن فئة الشبان، موسى بوجمعه فئة الشبان، بوزرواطه عبد الله فئة الامل، يقولوا لهم U22، كاين الفادي البركي فئة الامل، وبن يعقد محمد فئة الامل، ومسلم عبد الباري فئة الشبان. ونتمنى ان شاء الله هذه الامسيه ان شاء الله دوز في احسن حال. كنشكر الجامعة الملكية المغربية للملاكمه، وكنشكر عصبه جهة الشرق للملاكمه بالسيد رئيسها السيد بن حمو دريس اللي كيعطينا الفرصة باش كننظموا هاد التظاهرات باش يتحكوا فيها الملاكمين جودود. وكنشكر الجامعة الملكية المغربية لهذا العرس الرياضي. وكنشكروا كاع هاد الناس هادو اللي حضروا معنا في وشاركوا معنا في هذه التظاهرة. وبصفتي انايا كمدرب كنشكر انايا كامل اللي عاونونا في هذه التظاهرة، بالمدربين، بالملاكمين، بالرؤساء، بكل شيء، رؤساء النوادي. جينا لهذه التظاهرة الاقليمية، شاركنا فيها بجوج نتاع الملاكمين، الفخري نصر الله وحجاجي رضا، ونتمنوا هذه التظاهرة ان شاء الله تفوت بخير وعلى خير بالمجهودات ديالكم انتم اللي راكم واقفين معنا الصحافه، ونتمنوا التوفيق لهاد اللعابه ديالنا وتبارك الله عليكم. كنبريباريو الدراري ديالنا للبطولة الوطنية اللي غادي تنظمها الجامعة الملكية المغربية للملاكمه. وبالنسبة لهذه المقابلات، يعني هو هناك حافز للملاكمه لعصبه الشرق، لان باش الملاكمين يتحفزوا باش كما نقولوا يتدربوا مزيان على التظاهرات وعلى المقابلات، باش ان شاء الله في البطولة الوطنية يمثلوا العصبة احسن تمثيل. وجمعية النجم الوجدي مشاركة بخمسة ديال الملاكمين، وهذه تظاهرة استعداديه كتدخل في غمار بطوله المغرب، يعني استعداديه لبطولة المغرب. وكنشكروا كاع المسؤولين اللي ساهموا في هذا العرس الرياضي اللي باش ينجحوه، ونشكروا حتى الصحافة نتوما في يعني اللي جيتوا شجعتونا باش تشجعوا رياضة الملاكمة. جينا نشاركوا في التظاهرة اللي دموها هاد الجمعيات بربعه. نشكروا رئيس عصبه الشرق للملاكمه، وكنشكروا القوات المساعدة والجمهور الحضور، وكنشكروا الملاكمين ونشكروا الصحافة ديالنا.